الله. الحمد لله الذي افتتح بفاتحة الكتاب كلامه القديم، وأودع في البقرة وآل عمران والنساء أحكام التحليل والتحريم، ومد للمقربين مائدة قربه، وجعل الأنعام من إنعامه وفضله العميم. ورفعنا عن الأعراف واختصنا بأنفال الغنائم، وقبل توبة من أتاه بقلب سليم. وأنجى يونس وهودا ويوسف، وأزال رعد الخوف عن إبراهيم، وشرف الحجر بمن تلا النحل، وأيده بالإسرى، وأخبر عن أصحاب الكهف والرقيم. وبشر عيسى ابن مريم بأن طه إمام الأنبياء عليهم الصلاة والتسليم، وفرض الحج على المؤمنين، وهداهم بنور الفرقان وهديه المستقيم. وأعجز الشعراء عن معارضته، وكانوا عدد النمل في ضلاله يهيم. وقص القصص على من عشعش العنكبوت على غاره، وآمن به العرب والروم، وفاق لقمان الحكيم. فكم سبح لله في كل سجدة، إذ هزم له الأحزاب وسبى عيال المشركين. كان فاطرا لكل أفاك أثيم. فسبحان من مد ياسين بالصافات، فصاد زمر الأعداء بتأييد ذي الطول. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأيده بقوم فصلت بهم رقاب المشركين، وكان أمرهم شورى بينهم، فأبطلوا زخرف الجاهلية ودخان الشرك وإفكه القديم. وإذا كانت الرسل جاسية في أحقاف المحشر، سأل محمد الشفاعة مع الفتح المبين والفضل العظيم. وكسر حجرات الكافرين بكل قاف أسره، ونصر بالذاريات، وفضل على صاحب الطور موسى الكليم. والنجم إذا هوى إنه شق له القمر الرحمن، ليفوز المخلصون بالعز والتكريم. وأيده في كل واقعة بباس الحديد، فقطع بالمجادلة قلوبهم، وجعلهم في الحشر في العذاب الأليم. وأوقع الامتحان في صفهم كل جمعة، والمنافقون بالتغابن والخزي العظيم. وأحل الطلاق والتحريم، فهو مالك الملك ذو الفضل العميم. من جعل امره بين الكاف والنون، الحاقة كلماته لمن سأل عنها بالتفهيم. وأرسل نوحا إلى قومه، وعم الإنس والجن بدعوة المزمل المدثر، المنبئ عن قيامة الإنسان، والمرسلات بالنبأ العظيم. الموقع في النازعات، من عبس عليه لما كورت شمس الإيمان، وانفطرت قلوب المطففين، ولمن لم يزن بالقسطاس المستقيم.
فيا ويلهم إذا انشقت السماء ذات البروج وزهر الطارق بأمر العلي الأعلى المدبر الحكيم. هنالك تغشاهم الغاشية إذا طلع فجر الصدق لمن أتى الله بقلب سليم. وزهرت للمتقين في البلد شمس الإيمان واختفى ليل الشرك البهيم. فله الحمد إذ كل الخمس والوتر والضحى على لسان من اختصه بشرح الصدر ورفع الذكر والوصف الجميل والخلق العظيم. وأقسم بالتين إنه أكمل المخلوقين من علق وشرفه وأمته بليلة القدر لمن يريد القدر والتعظيم. ولم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين عنه بل زلزلهم بالعاديات القارعة لكل مليم. ولم تغن عنهم التكاثر في العسر وويل لكل همزة كأصحاب الفيل وكفار قريش ومانع الماعون مما وعد من العذاب الأليم. فجل من أعطى المصطفى نهر الكوثر فمنحه المؤمنون ومنعه الكافرون وأيده عليهم بالنصر فتبت أيدي كل كفار أثيم. ولم يفز بالإخلاص إلا من آمن برب الفلق والناس واتبع هديه وصراطه المستقيم. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.